أبزناي مكتا جزء كونريل حاجوز 5 مليون قرشي كاب سراويت حيزو دبي أوه أنا بعلونا بقل تقمة وعلوه كأو نزرعيو تقدر تزنبرو دما كموتو كرشان وجيب سبحان هذا زيا هاي مالتيا جاوب صبوا قاتابي أنا سئلني عقيق سعزي مرسيها وكنير مرسي خبيق بأنني 10 شمون تأدقي قرشي ساريو ويلهم أفتك زعريه نسوم يوم حلفهم ناي دوم مبرق أم حدر يوم تصي سموزي أنا جزاء شرعي عادية جزء قليهم يوم كنا حلفهم أنا عادية كم جزاء جرام يوم حلفهم 10 شمون تأدقي مسويتون مسحاون كوينا مس جنزب حزامنا عادية تيمه ودحرين توم عجوم تزنور 3 يوم قتلوهم 10 شمون تأدقي زبال قرشي سريعنا بيتسوى علوه أنا بايزوي بيتسوي بعلم زخول اليوم صقم بيتسوي بالليل حدا كلا أنا تقعد على أفتك زين السوق ناي جزاي جنزون يلعلكون ناي جزاي هافتون قدي في غيره ناي جزاي هافت زين علكوس ناي برخا جنز ناي من كي تجنزو صر ناي من جنزو كي رغي يعني حدا زين ثم عجبت يقاطعهم كلهم كلهم الله هافت شو عكسيسنا بقى أفتك زين سوازن ولا عجبتي الله تحدا قريب بان